سلام جماعة الخير، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا لاباس. Bon، الناس اللي عندهم climatiseur ويشعلوه، يشعلوا داخل l'unité intérieure وترمي الهواء سخون، وبرا كي يجوا يشوفوا غير ال ventilateur démarré وما يشوفوش التيوات هكا مشمخين وماشي باردين، ما كاش برودة كامل. واش تروحوا ديروا؟ تفتحوا ال cache الفوقاني هذا، هاوليك هذا ال cache هذا، تفتحوه تنحيوه، n'importe quelle marque، ماشي شرط بروندا. تفتحوه تنحيوه، تروحوا الهادية. ناس كاين تعيط لها la bobine وكاين اللي تعيط لها capacité. هذه c'est une capacité، هذه خدمتها تعاون le compresseur باش يديماري، تعطي له قوة باش يديماري. Eh ben تنحي، parce que هي la majorité du temps تلقى تاع par exemple تاع 3 fiches هكا، تنحي les deux fiches، تنحي les deux fiches، تنحي la fiche troisième. كيما تنحي كيما تعاود تركب. وشنو؟ Bien sûr تكون débranché la prise، تكون débranché la prise تاعك وتبدل la capacité ديالك، وان شاء الله غير تعاود تشعل يولي ال compresseur تاعك يديماري en parallèle مع ال moteur ventilo، وتلقى هاد التيويوات هادو تاع نحاس يكونوا مشمخين من الدين هكذا باردين. Et voilà l'équipe، c'est une solution للناس اللي راهي حاصله ولا باش ما تعيطوش لل technicien ولا تسلكوا حوايجكم. بالمناسبة la bobine هادي دير 50,000، 55,000، 60,000، 100,000، كل واحد شحال يبيعها. OK، هاي سلام.